السيدات كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيانه؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. سمحوا لي انا عارفه راسي ديما غامره عليكم، ولكن راكم عارفين غير مع الوقت والخدمه كيجيوني لي كوموند ما كنقدرش يعني نشد ما بين هوك وهوك، كيكون عندي شي بونطابيلوات ديال نقضي غرضات ديالي صافي. غبرت عليكم، سمحوا لي بزاف. ايوا اليوم مشيت قضيت بعدا واحد الغرض، ومن بعد جيت للتشانطرو وبغيت نضرب فيه واحد الدويره، وما عرفتش البروغرام ديال اليوم اشنو كاين، ما عندي لا خدمه لا والو. ايوا قلت علاش لا نسجل معكم اليوم وما بقاش نغبر عليكم، حيت بزاف ديال الميساجات كيجيوني في الانستغرام كيقول لي لا غبرتي ما درتي لينا حتى جديد، ما كاين حتى شي حاجه. بيدات. ايوا المهم جيت باش نتغدى، جيت جيوفاني رانا، هاد الماركه راه معروفه في الباستا. ايوا جيت لعندهم خديت ها نتوما اللي حابله تسمح ليا، اللي كتوحب تسمح ليا والله الا سمحوا لي. المهم كنقول نشارك معكم كلشي. يلا البنات نتغداو ونرجع معاكم. الكبيدات. ودابا جيت للمكان المألوف بريمارك. المهم حاطين هاد الدونيات، بغيت نقلب على شي دونيات ايكونو لارج البنات. المهم انا كندور وكنوريكم في نفس الوقت. الشميزه البنات راه الاستيك،
المهم حتى الشوميزات خاصني شي شوميزات، ولكن باقي ما عرفتش، خاصني نقلب بشويه بشويه عليا حتى نلقى داكشي اللي بغيت. شي ديال البحر البنات. المهم المحلات الاخرين راه كاملين دايرين فيهم كلشي فيه السولد. المايوات هنايا هادشي اللي كيتلبس حتى هو. المهم غنجيب لكم الدوخه، ولكن ضروري خاصني نضرب دويره شويه هنا شويه هنا باش نشوف شنو كاين، وحتى نتوما تضربوا دويره معايا اللي باغا تمشي للبريمارك وما عارفاش اش حاطين ولا. المهم دايره بريمارك ديال ميلانو، ديال اللي كاينه في الروتسانا البنات، ها باش تعرفوا. بيدات وهنايا راه كاين السولد بزاف كثريه في البلاصه ديال الدراري الصغار. ما نعاودش ليكم، كاينين الاثمنه اللي زوينين بزاف، لا في الحويجات ديال الدريات لا في الحويجات ديال الدراري. ما نعاودش لكم وجهي غيبين لكم، عرفتو. عييت مشيت كنت في فيورداليزا، ومن فيورداليزا البنات مشيت حتى لدومو. ايوا خديت منه شي حاجه كنت ضروري خاصني نمشي ليه، والصاك حتى هو تقل عليا. المهم خاشيه فيه كلشي. منعاودش لكم، دابا غنمشي غناخد الكلاص ديالي باش نطلع للدار ونجلس مع راساتي نتبرد ليا، ومن بعد كاين الماتش ديال الطاليان والاسبان نتفرج فيه، وعاد نكمل لكم الفيديو باش نوريكم اشنو خديت. يعني داكشي اللي خديت نشاركها معكم، ومن وراها نشوف طريقي ما كاين شي واحد. قلت لكم ان شاء الله فاش يسالي وديك الساعه غنشارك معكم اشنو كاع خديت. يلا البنات باش نمشيو فين. انا راني جيت حدا كارفور. كلاصي المفضل البنات هذا خطير خطير خطير، اللي عزيز عليه الكراميل راه هذا راه زوين. دابا غنكمل لكم الفيديو. دابا راه الغد لي كيف ما قلت لكم البارح، جيت كليت الكلاص تفرجت في الماتش وانا نطيح الكاو البنات. عرفتوا والله من 9 ديال الصباح وانايا خارجه كنقضي الغرادات وكندور عييت والله الا راني عييت. المهم نوريكم اشنو خديت
وكاينين عروض البنات في بريمارك. والله اكثريه الحويجات ديال الدراري الصغار فيهم الصولد بزاف. باش تشوفوا باقي ما حليتش الصاك. كيف ما جيت حطيته صافي ودخلت ناس. يعني ما حليتش حتى باش نجبد رد شي حاجه لبلاصتها ولا زعما ندير فيديو يعني كيتلصقوا. المهم دابا البنات غنوريكم اللعيبات اللي خديت. المهم هادو البيسات ديال الدراري الصغار. المهم كاينه هاد البيسه. المهم البيسات اللي بحال هكا كتلقاوهم شويه دايرين الثمن، ولكن كاينين لعيبات اخرين كتلقاوهم رخاص. كاينين هاد التيشيرتات الا بغيتي تاخدي يعني 3 يعني راه 3 دايرين شي 7 اورو البنات. كاينين هادو ديالهم 2 شوارطات حتى هما 7 اورو. وكاينه هاد البيسه البنات فنيونه. هاد البيسه البنات شحال دايره؟ غنصدمكم في الثمن، 5 اورو. يعني البيسه كامله مكموله. وكاينه هذه حتى هي البنات، لقيتها هذه مصولديه. هذا البنات دايره 4 اورو. ها هو الثمن ديالها. يعني كاين فين تختار. وكاينين هاد الشوارطات حتى هما خديتهم. ايوا هادو تنوعت فيهم خديت ليهم التيشيرتات ديالهم. يعني كل واحد خديت ليه. وهاد التيشيرتات البنات دايرين اورو 80. زويونين. يعني غيتنوعوا مع البيسات. ما بغيتش نطول عليكم الفيديو، داكشي علاش كندير لكم مرور الكرام. هذا الصبيبيط تا هو فنيون. ايوا هادو اهم حاجه. هادو باش زوينين كيكونوا 7 دايرين 10 اورو. هادو ديما كيبقاو في الثمن ديالهم. هادو اللي دايرين بحال هكا. هادو اكثريه كيتلبسوا ضروري لا في الصيف لا في البرد. وفاش كنمشى البنات للبريمارك الحاجه اللي ما كننساش تقاشر ضروري. هادو راه 3 اورو 3 اورو. هادو كنجيبهم من الدار نيت، حيت انا من داك النوع بعض الطرات كنشد تقاشر كنلبسهم صافي كيتوسخوا عافاو ما غاديش يخرجوا كنلوح. خديت هذا البنات، هذا خديته من HM. السيل ديال السراوله البنات اللي كيتلبسوا واسعين وقصار. هذا خديته ب 25 اورو 24 اورو 99 هي هذيك. زوينين. وخديت هاد التيشيرت حتى هو كيجي زوين. هذا خديته ب5 اورو البنات. بريمارك راه مره كتلقاو فيها شي حاجه زوينه ضروري. واخا هادشي راه ما لقيتوش من الاول حتى درت مزيان عاد لقيت. ايوا وخديت هاد الشميس حتى هي. زوينه. هذه خديتها ب7 اورو. ها هي تبان لكم صافي. المهم هادشي اللي كاين. ومن قياسه البنات لقيتهم دايرين حتى هما دايرين الصولد. وخديت هاد الشميزه
كتجي حتى هي زوينه انيقه في اللبسه، كتجي بحال هكا. ونيت دابا مع الصيف والبيض احسن. انا كنلبس بزاف الكحل ما نعاودش ليكم. المهم هذا البنات كانت دايره 79 اورو، ناقصين فيها 20 اورو، هي 63 اورو باش خديتها. ايوا البنات هادو هما المشتريات ديالي. هنا كنوصلوا للنهايه ديال الفيديو. كنتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم، وإلا عجبكم ما تنساوش الاعجاب وبارطاجيو الفيديوهات مع الحباب والصحاب ديالكم. واللي بغى يشوف شي محتوى جديد ولا يعني الحوايج اللي كتفضلوا، واش في الوصفات ولا في الخريج ولا في الفلوغات، يعني شوفوا نتوما شنو كيعجبكم، خليو لي لي كومونتير ديالكم، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد.